الاخيرة اللي غتهنيك من كلشي، غتهنيك من كلشي. الا كان شي خبار، شي عقادي، شي سناسل، طردبو. يلا غادي تشوفي شي واحد باقي ما بلغش، طفل ماشي طفله، ولد ما بلغش، غيعطيك 3، يعني غادي تمشي معاه ولا تجيب الحرمل ديالك، الحرمل، وتهزي 3 الحفنات من يدو، هما يلوحهم لك في طبسيل 3 الحفنات. انت غتصلي الصلاة الأخرى ديالك، الصلاة الأخرى ديالك، غتقلبي الصلاية وغادي تفرشي هذاك الحرمل تحت من الصلاية وترديها وترشيها بالزهر وتمشي في حالتك تنعسي. ودير الصباح قبل ما تطلع الشمس تجمعي هذاك الحرمل وغادي ترجعيه لبلاصتو وديري فيه شوية ديال العسل والملحة والملح الحي. تفهمنا؟ خلطي هذاك الشيء. الجمعة بعد العصر تفوسخي، تبخري راسك، بخري المحل، بخري الدار، اي بلاصة معقودة عندك بخريها. انت الا كنتي معقودة تبخري. سبحان الله العظيم، تحسي الناس كديك الساعة تفاجات والامور بعدا غتيسر في هذيك الليلة، يجيك التيسر في هذيك الليلة، لا انت ولا انت باذن الله عز وجل. تمام. غير هو وصليه، شحال من وحده واحد العلاج ديالو ما كملش وما توفقش بسبب انه كيبقى يداوي بزاف، راه درت الوصفة، راه فعلت هادي، راه هي اللي يسرت ليا. لا، الكشف ديالك ما يعرفو حتى شي واحد، والدواء ديالك ما يعرفو حتى شي واحد. ماشي بالشرط انك تدخل الدواء عندي تاخذها فيديو ما يعرف حتى شي واحد شنو كدير، لان هذا العلم غيب، والغيب خصو يبقى في الغيب ويتعالج في الغيب. فين كتخرجوا للواقع كتفضح، فين كتفضح ما كيبقى حتى شي حاجة. لهذا شحال من واحد ما تيسرش ليه العلاج، كيبقى كيتعالج كيفرح، كيبقى لا مثلا تعالج شي تقدر تقول هذا راه واحد الاخ عالجني كذا كذا، ولا توفق طلع الزوج عالج، يسولك شنو درتي يقول لك لا، ولا هو غيقول لك شنو كل واحد شنو كيعطي. فهمتي؟ ماشي انت باقي يلاه في العلاج وكتبقى دير هاد الامور، لا. تمام. ديروا هاد التفوسيخ مزيانه كدار في الجمعة مع العصر. اللي بغى يتواصل معنا 06 00 29 20 20. الله يوفقنا ويوفقكم بخير. راه الناس اللي كيدخلوا اليوم سولوا على العلاج. العلاج والورد اللي عطيت ورد ديالي هذاك، ماشي ورد الخاص اللي كنت كنعطيكم، غير هو عنده رابط بالاستشاره الروحية. تمام. لابد تعرف شنو عندك تاخذ دواك. اللي بغى يتواصل معنا 06.